Bonjour tout le monde et bienvenue sur Apprendre facilement le français dans cette nouvelle vidéo. كيف ما وعدتكم الحصه الفيتة على انني اليوم غادي نخصص هذا الدرس الحديث على الشخصيات نتاع لا بواط ميرفي. في الغالب او الاغلبيه نتاعهم غادي نحاولوا نعطيو لهم افكار، نديروا لهم واحد لا بتيت ديسكريبسيون بور شاك بيرسوناج، وهكا غادي ناخذوا فكره عامه على كاع الشخصيات اللي عندنا في لا بواط ميرفي. بيان سور غادي نعطي ليدي الفكره على لو بيرسوناج بالفرنسيه، ومعها مباشره غادي نحاول نعرب او نستعمل اللغه العربيه باش ما نلقاوش واحد لا ديفيكولتي نفهموا هذاك الشيء اللي قلناه على كل شخصيه. غادي نبداو باول شخصيه رئيسيه مهمه بزاف في هاد لا بواط ميرفي، في هاد لو رومان لوفراج لا بواط ميرفي، هو لو ناراتور. هاد لو ناراتور اللي هو Sidi Mohamed. Il s'appelle Sidi Mohamed. Alors, c'est un petit enfant qui habite dans Dar Chouafa, âgé de 6 ans. Alors, Sidi Mohamed se sent seul, bien qu'il aille au Msid. Il a un penchant pour le rêve. C'est un fessi d'origine montagnarde qui aime beaucoup sa boîte à merveilles, qui contient bien sûr des objets hétéroclites, c'est-à-dire des objets qui ont une apparence ridicule, étrange, bizarre, tout ça. Alors بالنسبة للناراتور اللي هو الراوي واللي هو في نفس الوقت الشخصية الرئيسية واللي هو الكاتب، حيث هذه سيتون اوتوبيوغرافي، يعني واحد الرواية اللي فيها الكاتب كي يهضر على راسو، دونك هي سيرة ذاتية. عندنا الشخصية الرئيسية اللي هي لو ناراتور سيدي محمد. سيدي محمد هو واحد الطفل صغير كيسكن في دار شوافة، عنده 6 سنين، وهذا سيدي محمد يحس دائما على انه وحيد رغم انه كيمشي للمسجد، يعني المسجد باش يقرا. عنده واحد الميول اكبر للجانب نتاع الخيال، كيعيش في الخيال ديالو بزاف. هذا الولد هذا او هذا الطفل هذا هو من اصل فاسي، الاصل ديالو من فاس، وكيبغي بزاف لا بواط ميرفي ديالو. هاد لا بواط ميرفي اللي كتوفر على واحد اللي كتكون من واحد الاشياء اللي هو كيشوفها يعني عزيزه عليه بزاف، واخا هي ما عندهاش اون فالور، يعني اشياء ربما نشوفوها حنا كنشوفوها بانها ربما ما عندهاش ادنى قيمه. نمشيو للشخصيه الثانيه المهمه وهي شوافه. هاد شوافه لا فويونت. La voyante qui habite au rez-de-chaussée de l'immeuble où réside la famille du narrateur. Les voisins l'appellent Tante Kinza. الشوافة هي ديك اللي بون حنا كان المجتمع المغربي نتاعنا كنسميوها الشوافة ايضا. شوافة سي لا فويونت اون فرونسي، كتسكن في لو ريد-شوسي، كتسكن في الطابق السفلي في هذا الموبل اللي ساكن فيه العائله نتاع سيدي محمد اللي هو لو ناراتور، والجيران تاعها اللي تما كلهم كيعيطوا لها طونت كنزه، يعني خالتي كنزه. نفوتوا لشخصيه واحده اخرى اللي هو دريس العواد. هاد دريس العواد سي ليبو دو رحمه et père de Zineb. Il fabrique des charrues. C'est le voisin de la famille du narrateur. Il habite au premier étage. Il a la quarantaine. عندنا دريس العواد، هذا الزوج نتاع رحمه والاب ديال زينب. هو كيصنع داك الشيء نتاع خدام بحال شكل حداد، كيصنع داك الشيء ديال الفأس. الوغ هو الجار نتاع لا فامي، يعني ديال العائله نتاع لو ناراتور اللي هو الراوي. كيسكن في لو بروميير ايطاج، يعني في الطابق الاول، وعنده هو في الاربعينات في السن ديالو. Rahma, c'est la femme de Driss Laouad et la mère de Zineb. Elle occupe une seule chambre au premier étage. Elle est obligée de faire la cuisine sur le palier. Rahma, c'est la femme de Driss Laouad, donc الزوجة نتاع دريس العواد، والأم ديال زينب. كتسكن في شاده فقط واحد بيت واحد في البروميير ايطاج، يعني في الطابق الاول، وهي اوبليجي حيت ما عندهاش فين تطيب وداك الشيء، دونك الي اوبليجي باش كدير لا كويزين في لو بالي، يعني واحد لا تيراس، واحد الساحه، واحد باسيو الا بغينا نقولوا، كدير فيه لا كويزين. ندوزو للشخصيه ديال زينب. زينب سي لا في دو دريس العواد اي دو رحمه. Elle est âgée d'1 an plus que le narrateur.
C'est une pisseuse qui mouille son matelas pendant le sommeil. هادشي على حد قول الكاتب ان زينب هي بون حنا عرفناها بانها هي الفتاه او البنت اللي عند ادريس العواد ورحمه. دونك الاب ديالها سي ادريس العواد والام ديالها سي رحمه. هي كبيره على الكاتب نتاعنا على لو ناراتور احمد الصفريوي. دونك لو ناراتور كبيره عليه، هو كان الافي 6 ans وهي كانت عندها 7 سنين. دونك لو ناراتور كيعيط لها بون هو كينعتها بانها اون بيسوز، يعني كتنفخ حوايجها في الليل ملي كتكون ناعسه. داكور، هو سي بور سيت ريزون كيعيط لها لا بيسوز، هو ما عندوش معاها، دونك عنده واحد الجانب ديال الكراهيه ليها. فاطمه بزيويه c'est une femme qui partage le deuxième étage de la maison de Dar Chouafa. Elle est jeune, au menton tatoué. Son mari, c'est Allal, le jardinier. Fatma Bzioua, هي كتسكن في le deuxième étage ديال la maison bien sûr تاع دار شوافة. Elle est jeune، يعني باقيه شابه، ومونطون تاتوي، عندها الوشام لو مونطون تاتوي. راجلها سون ماري سي علال لو جارديني، يعني جارديني كيخدم في هادشي لي جاردان زعما. عبد الله سي ليبيسيي. Elle a beaucoup d'amis mais peu de clients. Sa boutique se trouve à Hafarin. Elle raconte des histoires qui fascinent les auditeurs. Sidi Mohamed est très marqué par ses récits. Elle a une chasse-mouche dans la main quand il raconte. Abdullah c'est l'épicier، donc هو مول الحانوت نتاع الحومه، عنده بزاف د الاصدقاء ولكن لي كليون ديالو قلال. لا بوتيك نتاعو يعني الحانوت ديالو كاين في الحفارين. كيحكي، هو متميز بانه كيحكي قصص، يحكي قصص جد يعني ممتعه جدا بالنسبه اللي كيجيو الناس اللي كيحضروا ويسمعوا القصص ديالو. وسيدي محمد واحد من بينهم لانه متاثر كثيرا بهاد الروايات نتاع لي بيسي عبد الله. وباش كيتميز كذلك انه ديما فاش كيكون يحكي كيكون هاز في يدو واحد شاس موش، هذيك اللي كتصيد بها الذباب. Le fqih, le maître de l'école coranique, maigre et barbu, tenant dans sa main un cognacier. هذا الفقيه هو بيان سور المعلم اللي كاين في المدرسه القرانيه واللي كيمشي سيدي محمد باش يقرا عنده القران. دونك هو وصفوا لنا بانه ضعيف وعنده اللحيه وديما هز في يدو هذاك العصا، داكور، نتاع بالتحديد العصا نتاع الصفرجل. Sidi Arrafi, un voyant aveugle qui a été consulté par Lalla Isha et Lalla Zoubida et qui les a réconfortés par ses paroles. Sidi Arrafi هو le voyant، يعني هو الشواف الأعمى، كان أعمى واللي زارته لالا عيشة ولالا زبيدة باش كيحكيوا له داكشي اللي عندهم وهو كيواسيهم في الوضعيه، في شي وضعيه صعبه كيكونوا فيها. ندوزو دابا المعلم عبد السلام. المعلم عبد السلام سي لو بير دو سيدي محمد. Elle est d'origine montagnarde. Elle est très aimée par son fils. Elle travaille tisserand. Alors معلم عبد السلام هو الاب نتاع لو ناراتور سيدي محمد، الكاتب سيدي محمد. هو من اصل يعني من اصل يعني مونتانيير، مناطق يعني جبليه، وهو محبوب جدا من طرف لو فيس نتاعو اللي هو سيدي محمد، وكيخدم في هذا المجال نتاع الحياكه يعني الخياطه وما الى ذلك، لان مدينه فاس كتميز بهذا الجانب تاع الصناعه التقليديه. Maintenant on passe à Lalla Zoubida. Lalla Zoubida c'est la mère de Sidi Mohamed et elle est présentée dans l'histoire comme une jeune femme de 22 ans mais qui se comporte parfois comme une vieille femme. Elle a une grande croyance aux superstitions. Lalla Zoubida هي الأم نتاع سيدي محمد. هي جات في ليستوار في لابواطا ميرفي، جاتنا على شكل واحد المراه، اون جون فام شابه نتاع 22 سنه. هي واخا هكذاك ولكن هي كتصرف بعض الاحيان في النظره نتاع الكاتب كتصرف على انها بحال شي مراه شيبانيه، اون فيي فام، في التفكير ديالها مراه عجوز، التفكير ديالها
والشيء اللي كيسيطر على شخصيتها هي انها كتثيق بزاف، عندها ثقه كبيره في هذا الشيء نتاع الخرافات لو سوبرستيسيون. نمشيو لالا عيشه. لالا عيشه سي اون شريفه et une ancienne voisine de Lalla Zoubida. Son mari est Moulay Al-Arbi. Son métier est un babouchier qui va se marier avec la fille du coiffeur Si Abdelrahman. لالا عيشه هي شريفه، دونك من اصل الشريف حسب الاصل ديالها، من اصل الشريف كما جات في لابواطا ميرفي، وهي واحد الجاره قديمه نتاع لالا زبيده، وبيناتهم واحد يعني واحد الود، واحد الصداقه يعني دائمه. هي الزوج ديالها هو مولاي العربي، واللي هو كيخدم في الميدان نتاع هادشي نتاع الاحذيه البابوشي، وهو اللي من بعد غادي يتزوج بالفتاه ولا بالبنت نتاع لو كوافور نتاع الحلاق ديال الحومه اللي هو السي عبد الرحمن. Driss Le Tenieux, c'est le serviteur loyal de Ma'allem Abd Salam. Il fait les commissions et achète les provisions de Lalla Zoubida. Driss Le Tenieux هو واحد الرجل يعني مطيع وجد حسن الاخلاق. هو بعض المرات كيدير يعني التوصيات، كيوصل التوصيات ديال السي ديال معلم عبد السلام، وكيشري يعني كيتقدى لالا زبيده داك الشيء اللي كيخصها. سيدي محمد بن طاهر، دونك هاد الشخصيه ديال سيدي محمد بن طاهر هو لو كوافور اللي كي habite dans le quartier et qui va décéder après l'Achoura. Sa mort provoqua de la fièvre chez Sidi Mohamed. دونك سيدي محمد بن طاهر هو الحلاق اللي كيسكن في الكارتي، يعني الحلاق ديال الحومه. هذا الحلاق هذا اللي غادي يتوفى قبل عاشوراء، قبل الموعد نتاع عاشوراء. سامور يعني الوفاه ديالو تسبت بالنسبه لسيدي محمد في السخانه، يعني الحمى، يعني اصبح مريض بعد الوفاه ديال سيدي محمد بن طاهر. Si Abdelrahman. Si Abdelrahman, c'est le coiffeur de Ma'allem Abd Salam. Le père du narrateur, elle a l'habitude de couper ses cheveux chez ce dernier. يعني هو معروف أن سيدي عبد الرحمن le coiffeur تاع الحومة معلم عبد السلام، le père du narrateur, elle a l'habitude de couper ses cheveux chez ce dernier. يعني le père du narrateur كيمشي، يعني المعلم عبد السلام كيمشي عند سي عبد الرحمن توجور، يعني l'habitude elle a l'habitude باش كيقطع شعره عنده تما. Sidi Othman, un vieillard marié à Lalla Khadija, il la considère comme sa fille. Sidi Othman هو واحد العجوز كبير مزوج بلالا خديجه، وكيعتبرها بيان سور في المعامله ديالو معها كيعتبرها بحال شي بنت ديالو صغيره. On passe à Hamoussa. Hamoussa c'est le camarade de classe du narrateur. Son vrai nom est عزوز برادة. دونك هاد حموسه هو الصديق نتاع القسم او صديق الدراسه نتاع لو ناراتور نتاعنا سيدي محمد، والاسم ديالو الحقيقي هاد حموسه هو عزوز برادة، ولكن كيعيطوا له حموسه كلقب. سلمى c'est une marieuse professionnelle. Elle a une voix d'homme. هاد سلمى معروفه في الكارتيي انها كتزوج الناس، دونك كتزوج شي حد باغي يتزوج كتزوجو، دونك هي بروفيسيونيل في هادشي. Elle a une voix d'homme، عندها واحد الصوت بالنسبه لو ناراتور كيشوفها على انها عندها واحد الصوت ديال الراجل. زهور c'est une voisine de Lalla Aïcha que Sidi Mohamed trouve très belle. دونك زهور هذه واحد الجاره نتاع لالا عيشه اللي لو ناراتور ديما كيشوفها très belle، زوينه بزاف. Voilà, c'est la fin de notre cours d'aujourd'hui sur les personnages de l'ouvrage La boîte à merveilles de Ahmed Sfraoui. نتمنى تكونوا فهمتوا وخديتوا واحد الفكره وبسيطه بزاف على لي بيرسوناج تاع هاد لو رومون. ان شاء الله لا سيونس بروشين غادي نهضروا على لي شابيتر، دونك نبداو في لو رومون تاعنا ان شاء الله باش نفهموه في وقت وجيز، و بيان سور باش نخدموا ان شاء الله مزيان في ليكزامان. Je vous souhaite bien sûr une excellente fin de journée. Merci et à la prochaine.